بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. تقدم لنا قصة الرجل الذي من بني إسرائيل الذي استدان دينا فطلب المقرض كفيلا وشهيدا، فقال كفى بالله وكيلا وكفى بالله شهيدا. تقدم لنا ذكر القصة، وهذه القصة مليئة بالفوائد والعبر. فمن دروسها وعبرها أن الدين من أسباب التعاون في المجتمعات والإعانة للناس على أداء أمورهم وقضاء حوائجهم ومتطلباتهم حتى تسير أمور الناس وتستقيم. وكما قال عز وجل: فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه. فغالبا أن الإنسان يخرج لهذه الدنيا ليس معه شيء، فإذا وجد قرضا حسنا أسعفه هذا القرض ليعمل ويكدح ويعمل ويتاجر، فبالتالي يكف نفسه ويكف غيره ومن تحت يده، وربما امتد ذلك إلى أن ينفع غيره. وعلى كل فالدين من كما جاء في الصحيح البخاري: من أخذ أموال الناس يريد أداءها أدى الله عنه، ومن أخذ أموال الناس يريد إتلافها أتلفه الله. ولهذا القرض أو السلف هذا قرض حسن وسلف حسن، هذه فيه إعانة للناس. والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه، وداخل في قوله والله في حاجة العبد ما كان العبد في حاجة أخيه، وداخل في عمومات النصوص: والمؤمنون والمؤمنات مثل المؤمنين في توادهم وترحمهم وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وغير ذلك. فالمقصود أن الدين من أسباب التعاون في المجتمعات وسد قضاء الحاجات وذهاب الأزمات وسد الغموم مما يحصل من الدين، فسواء اقترض ليتاجر أو يعمل أو ليسد قضاء دين أو نحو ذلك، فهذا أمر مشروع. أما من أخذ أموال الناس واستسلف للكماليات واستسلف للزيادات واستسلف لأجل للمفاخرة والرياء والسمعة ولأجل أن يتطاول على الناس يتكاثر بالمال، هذا مذموم. فمن أخذ أموال الناس يريد أداءها أدى الله عز وجل عنه. واليوم بعض الناس يأخذ أموال الناس ويستسلف ويقترض، لكنه بهذا القرض يأكل أموال الناس بالحرام، يأكل الربا ويأكل أموال الناس بالباطل ويغش في بيعه وشرائه. ومن فوائد هذه القصة وعبرها الحرص على الوفاء بالدين، وعلى الإنسان بذل كل الجهود والأسباب أن يوفي ما استدان به. ولهذا هذا الرجل الذي لما حل الوقت المعدود والزمن المحدود بذل قصارى جهده أن يقضي دينه، لكن ما وجد ذلك سبيلا ولا وجد قاربا ولا وجد سفينة، فبالتالي أخذ خشبة ونقرها ووضع هذا المال وأرسلها في البحر، فحفظها الله، حفظ هذه الله عز وجل هذه الخشبة من الذهاب والضياع، من موجات البحار، من الرياح، فصارت كأنها إنسان حتى وصلت إلى الرجل الآخر المقرض فقضى الله دينه. وهذا مصداق لقول النبي صلى الله عليه وسلم: من أخذ أموال الناس يريد أداءها أدى الله عنه. فينبغي الإنسان لا يتساهل بالديون وبما يأخذ من أموال الناس، فينبغي أن يكون وافيا بالوعد وصادقا في الحديث، إذا قال اليوم الفلاني والشهر الفلاني فعليه أن يفي بذلك. وهذا الذي نجى هذا الرجل صدقه ووفاؤه بالعهد والوعد، والمؤمنون على عقودهم وعهودهم وشروطهم. ولهذا كان إخلاف الوعد سمة من سمات المنافقين وصفة من صفات الكاذبين، إذا حدث كذب وإذا وعد أخلف. ومن فوائد هذه القصة أنه يجوز
الحديث التحدث عما كان في الأمم السابقة من بني إسرائيل ونحوه، ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم حدثوا عن بني إسرائيل ولا حرج ولا حرج. فالنبي صلى الله عليه وسلم كان يحدث عن بني إسرائيل مثل هذه القصة، قصة الأقرع والأبرص والأعمى، حدث النبي صلى الله عليه وسلم بها، والنبي صلى الله عليه وسلم يجب تصديقه في هذه الأخبار إذا صح الخبر، تصديقه في هذه الأخبار إذا صح الخبر، فلا بأس بالحديث عن بني إسرائيل إذا صحت. أما تكون حكايات باطلة وحكايات موضوعة ويزيد الطين بالله إذا كانت مخالفة للشريعة، إذا كانت مخالفة للشريعة ونصوص الكتاب والسنة فلا يجوز التحدث بها ولا ذكرها، وإنما يستأنس بها إذا لم تخالف الكتاب والسنة وكانت صحيحة أو كانت ربما نوعا من الضعف لكنها لا ترتقي إلى حكم من الأحكام، إلى حكم من الأحكام، أو يعني أيضا في باب العقيدة والأسماء والصفات وغير ذلك، فيجب أن لا تطرح مثل هذه الأشياء. أما إذا صحت فيجوز ذكرها. ولهذا النبي صلى الله عليه وسلم هذا الرجل من بني إسرائيل، وما حدث فيها من هذه القصة أمور غريبة وعجيبة لأجل إثارة نوازع الخير في قلوب الناس. ومن أيضا الفوائد وعبر هذه القصة طلب الشهود في المداينة، وهذا أمر مهم. يعني بعض الناس إذا كتبت بينك وبينه، يعني اشتريت بينك وبينه مبايعة أو مثلا شراء أو نحو ذلك، ثم قلت عندك شاهد أو مثلا أريد كفيل، غضب عليك وزمجر وأنت يعني ما تثق بي وأنت كذا، لا، هذا من الثقة بك، من الثقة بك أن أضع بيني وبينك شاهد لأجل أن أعطيك حق وتعطيني حقي. فبعض الناس يغضب إذا قلت يعني ما هناك شاهد، يغضب يعني منذ الصغر وانت عارف ومعلوم وتعرف محلي وتعرف مكاني وتطلب شاهد وتطلب مثلا كفيل، هذا غلط وهذا مصادمة للكتاب والسنة. والله عز وجل يقول يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين لأجل مسمى فاكتبوه. ولهذا ضاعت الحقوق لما ضاعت الكتابة، لأن من أخل بالشرع فجزاء وفاقا، وما ربك بظلام للعبيد. فتجد بعض الناس يتساهل بالكتابة بين مثلا في الأجرة أو في الجعل أو في الاتفاقيات أو في باب مثلا الخصامات والنزاعات، يتساهل مثل هذا، أو المداينات والمشتريات، يتساهل على أنه فلان ثقة وعلى أنه فلان معروف وأنه صديق وأنه زميل وأنه قريب وأنه إنسان لا يكذب ونحو ذلك، ثم يحصل من جراء ذلك عدم الكتابة النزاع والخصام والشقاق والبغضة والشحنة، فيتلف المال ويتلف الدين، يتلف الدين ويتلف المال. فالدين من باب الغيبة والنميمة والشحنة والبغضة والغل والحقد ما الله به عليم، ويتلف المال يذهب. فلهذا طلب الشهود أو الكفيل أو مثلا نحو ذلك من وسائل التوثيق الدين، فإن ذلك أمر مطلوب، ولا ينبغي أن يتقزز منه أو أن يكره ذلك أو أن يستأنف أو أن يتكبر. فآية المداينة في آخر سورة البقرة أطول آية في القرآن، أطول آية في القرآن آية المداينة. ويعني حبذا الإنسان يرجع إلى فوائدها. السعدي رحمه الله استنبط فوائد جميلة جدا يحسن الرجوع إليها في تفسيره في هذه الآية المباركة، ولهذا حث العلماء والفقهاء على الشهادة على الدين لأجل حفظ الحقوق وصيانتها وحمايتها ونحو ذلك. أيضا في هذه القصة من الفوائد مشروعية الكفالة في المعاملات المالية أيضا، لأنه قال هل عندك كفيل؟ قال كفى بالله وكيلا. وفيها أيضا أن من توكل على الله كفاه الله ما أهمه وأغمه، أليس الله بكاف عبده؟ ومن يتوكل على الله فهو حسبه. فهذا الرجل الذي توكل على الله ووثق بالله واعتمد على الله حقيقة الاعتماد وصدق التفويض إلى الله، الله عز وجل حفظ ماله وسدد عنه، حفظ ماله. تخيل أنك تطرح درهما في البحر، ماذا مآله؟ مآله إلى التلف. وهذا يضع خشبة، الخشبة أيضا تتلفها المياه والرياح،
ومع ذلك نقرها ووضع هذا المال وسارت حتى وجدها المقرض وأخذها على أن يذهب بها حطبا لأهله، فلما أعطاها قال اكسروها وضعوها وأوقدوا فيها النار، فلما كسروها سقطت الدنانير وسقطت الورقة. فالتوكل على الله عز وجل من أعظم الأشياء، فلهذا ينبغي الإنسان أن يحرص أن يكون من المتوكلين وأن يثق بالله وأن يكون قوي الإيمان بالله عز وجل. إن الله يحب المتوكلين سبحانه وبحمده. وفي هذه أيضا القصة على المسلم أن يتحرى ويبحث عندما يتعامل بالتجارة أن يكون يتعامل مع أهل الصلاح وأهل الوفاء وأهل التقى، لا يتعامل كل ما هب ودب. بعض الناس ما همه إلا المال، فيقول إن جن وإن ما جن ما في إشكال، لا، ربما رفيقك يعني يرتكب محرم بسببه. فأنت حاول أنك لا تتعامل إلا مع نقي تقي صالح، صاحب وفاء، صاحب إيمان، وصاحب صدق في الوعد، لأن هذا من أسباب البركة بالمال. وفي هذا أيضا من الفوائد ومن يعتقد بقدرة الله عز وجل، يعني يحس بإيمان عميق الذي يقوى إيمانه بالله عز وجل، لأن هذا الرجل لما قوي إيمانه أرسل هذا المال بهذه الخشبة فقوي إيمانه، لأنه وثق بربه واعترف بضعفه، فحينئذ أوصل الله عز وجل له ذلك. ومن أيضا فوائد هذه القصة المباركة أن يؤمن الإنسان أن له ربا يقدر على كل شيء، وهو على كل شيء قدير سبحانه، ما في شيء ما يقدر عليه ربنا عز وجل، فالله على كل شيء قدير. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. فما على الإنسان إلا البذل والاجتهاد والحرص والترتيب والتنظيم، ويحرص أن يؤمن بأن الله عز وجل على كل شيء قدير. وفيها أيضا مشروعية مهنة التجارة وجواز الاستدانة والاقتراض من أجل العمل، وأن هذا لا ريب لا تثريب على صاحبه ولا خلل فيه ولا نقص عليه إذا كان سوف يسدد ويقضي ما أخذ. وفيها أيضا يجوز للمسلم أن يلتقط شيئا له قيمة قليلة مثل الخشبة والصوت، إذا وجد شيئا يعني خفيفا أو شيئا لا يبه له يجوز أن يأخذه لينتفع به مثل يوقد، لأن هذا الرجل أخذ هذا الخشبة يريد أن يستوقد أو يتوقد عليها، فأصبحت هي سداد مال هذا الرجل. وأيضا يعني النية الصالحة والعزيمة الصادقة، لأن هذا الرجل لما عجز عن الوفاء بما تعهد عليه وحدد اليوم بالوفاء نوى النية الصادقة والعزيمة الخالصة، فحينئذ أعطاه الله ما نوى وسدد له وقضى دينه لنيته الصالحة وعزيمته الصادقة. ثم أيضا على المدين حسن القضاء والالتزام بالمواعيد والأيام والمقدار وغير ذلك، إن خياركم أحسنكم قضاء. وفيها غير ذلك من الفوائد. نقتصر على هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.